السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة موستا كيتشن. وصفة اليوم صابلي المحلات، طرية بنينة، وصفات جد سهلة. مكونات تاعها جد بسيطة. تبعوا الفيديو حتى للتالي. عندي هنا 250 غرام تاع زبدة. من الأحسن تكون درجة حرارة المطبخ هكا باش متعذبكمش الخدمة. زدت عليهم كاس قل ربع تاع سكر كلاصي، غربلته هكا باش ميقعدليش الحبيبات تاعو. خلطهم مليح السكر مع الزبدة بسباتشول ولا بيدكم حتى هداك السكر كامل يذوب ويدخل في الزبدة. هذا الصابلي يجي بزاف بنين. هاد الوصفة قلت لكم من قبل في الانستغرام عندي في ستوري باللي درته. ويعني هاد الصابلي درته للمرة الثانية لانه المرة الاولى ما صورتوش، كنت مقلقة وكنت باغي نصور لكم. ومين خرج لي شباب قلت نشارك معكم الوصفة. صراحة حطيتها في ستوري وقلت لي وحدة ماذا بيك تشاركينا مع الوصفة وراني شاركتها معكم. هنا درت حبة تاع البيض. هنا كان عندي جوج صفار تاع البيض. نتوما ديروا صفار واحد برك، يعني ديروا بيضة كاملة وصفار. هادوك جوج صفار كانوا عندي، يعني كنت خادمة بهم من قبل، كنت خادمة بالابيض وبقالي جوج تاع صفار. خفتهم لي يفسدوا لي باطل، قلت نديرهم في هذه الوصفة. على هذيك درت زوج، بصح نتوما كيما قلت لكم ديروا بيضة كاملة وصفار واحد، هذا مكان ما ديروا الزوج كيما انا. خلطوا البيض تاعنا والصفر مع الزبدة تاعنا مليح. بعد ما نشوفوهم يعني يتخلطوا، هي ما يتخلطوش غاية، يقعدوا هكا شويه جارين. زيد عليهم هنايا نص كاس تاع المايزينا. المايزينا دور تاعها تعطينا هشاشة للصابلي تاعنا وتجينا بنينة بزاف. زدت عليهم هنا كاس تاع فرينة، وصاشي تاع خمارة تاع 10 غرام، وصاشي تاع سكر الفانيليا، ولا تقدروا ديروا لافاني بودرة ولا سائلة كيما تبغوا نتوما. تقدروا تانيك تزيدوا ليزز تاع الليم، هيا اللي تبغوها نتوما زيدوها. نخلطوهم مليح. في الاولى كيما قلت لكم ديروا فرينه غير بالكاس، يعني انا درت غير بشويه، يعني تدريجيا ما نديروش فرينه كومبلي حتى نشوفوها تلمت لنا باش عادا كنحبسوا. نخلطوها مليح كيما راكم تشوفوا. يعني هذا الكاس الاول انا دات معايا واحد 3 كيسان وشويه، يعني واحد زوج مغارف معاها تاع ماكل، هذا مكان. وانتوما يعني كل فرينة وكيفاش وشحال تدي لكم. انا الفرينة اللي استعملت لها ريجيم سبيسيال تاع الحلويات، استعملت سفينة. هنا هذا تانيك الكاس زوج ضفته، يعني راني نزيد غير بشوية. كيما قلت لكم درت 3 كيسان تاع فرينة وواحد زوج مغارف برك، يعني حسيت العجينة تاعي خاصها شوية. 3 زوج مغارف مع التالي. غادي نخلي لكم كل المقادير بالكاس وبالميزان في صندوق الوصف. هكا اللي عنده الكاس يبغي يخدم بالكاس وما عندهش ميزان يقدر يخدم بالكاس، واللي يبغي يعني كيما نقولوا حنا حاجة دقيقة بالميزان. راح نخلي لكم كل شيء في صندوق الوصف كيما العادة. هذا الكاس التالي اللي هو الثالث استعملته. هنا قاعدة نزيد غير بشوية، يعني نزيد فرينة ونخلط، نزيد ونخلط حتى تحصلوا على القوام اللي راني باغيته. يعني في الاولى تخلطوا كيما راكم تشوفوا غير بشويه، هنا تبان بلي جاريه. خلطوها بالسباتول ولا بيدكم كيما تبغون نتوما. من بعد كي تشوفوا العجينه تاعكم بدات تتلم، من احسن تستعملوا يدكم هكا باش تعرفوا القوام تاعكم تاع العجينه، يعني اسكو راهي خاصها فرينه ولا ما خاصهاش. هنا الكاس تاعي كيما قلت لكم راني نزيد غير بشويه ونخلط. انا استعملت يدي هكا باش نعرف القوام تاع العجينه تاعي كي راه داير، ولا خاصها الفرينه ولا لا. من بعد هنا كي شتها خاصها بزاف فرينه، الكاس هذا كومبلي تالي يعني الثالث زدته كامل كيما تشوفوا في الشوفه. يعني راهي العجينه تاعنا راهي تبان طريه، وهذه العجينه يعني ما تجيش يابسه بزاف، ما تنشفوهاش بزاف ما تخلوهاش جاريه بزاف، يعني تكون مليحه، ماشي طالقه روحها وماشي قاصحه. نتوما في اليد تاعكم تعرفوها كي داير، تعرفوا القوام تاعكم كي لازم يكون. كيما قلت لكم هذا الكاس كملته كومبلي. والعجينه تاع الصابلي عمركم ولا تعجنوه، يعني غير تلموها بيدكم، هذا مكان. انا مانيش كاع نعجن، راني غير نلم برك.
شوفوا هنا القوام تاعنا مازال حسيته مازال شويه طري. نسلم واحد زوج مغارف كبار تاع فرينه هكا بالميز، يعني نشفتها غير شويه برك، يعني ماشي ناشفه، غير شويه. وهاد العجينه تبغوا نتوما تخلوها تريح، تبغوا تخدموا بها ديريكت، يعني الا بغيتو تخلوها تريح واحد 10 دقائق ولا في الفريجيدار. انا خدمت بها ديريكت صراحه، ما خليتهاش تريح وجاتني شابه. شوفوا العجينه تاعنا كي لازم تكون مع التالي، يعني غير تحطوا صبعكم فيها يهودوا. هذا هو القوام تحصلوا عليه مع التالي. من بعد نقطبوا بابي كويسون تاعنا، العجينه تاعنا نقسموها على زوج، نخلو العجينه الاولى تريح. من الاحسن تغطوها هكا باش يعني باش تنشف لكمش ما يضربهاش الريح. حلوها في بابي كويسون، ولا تقدروا تانيك تستعملوا بابي سيلوفان يساعدكم باش تحلوا العجينه تاعكم. احسن ما تقعدوا تزيدوا لها في الفارينه كل خطره وتنشف لكم. السمك تاع العجينه هنايا ما لازمش يكون رقيق بزاف، ما لازمش يكون غليظ بزاف، يعني وسط، واحد نص سنتيم هكا. كما تعرفوا زدت لها تانيك الخماره، يعني حاولوا تحلوها شويه رقيقه، ماشي رقيق بزاف، يعني دوك تشوفوا السمك تاعها شحال لازم يكون هكا. مع باكي هذاك اللي زدته تاع الخماره تجيني سواسو. هذا هو السمك، شوفوا يعني ما راهيش غليظه بزاف. بعد هنا تقطعوا كيما تبغوا نتوما. انا استعملت هذا الاوفال شبه بزاف الشكل تاعه جاي ظريف. هذا الحاجه شابه في هذا الليمول يقطعوك شغل على الجهتين، ما تبقاش تحوسوا على القالب تاعهم الوسطاني باش تقطعوا فيها. كيما شفتوا مثلث تاع القلب، هذه الاوفال، المربع والدائره، هادو شريتهم كامل 6 مع بعض. الثمن تاعهم ماشي غالي، يعني معقول. شوفوا تقطعوا الاولى سامبل والزوجه تقطعوا يعني الحبه اللي لازم تجي محلوله من الفوق، يعني تسهل عليكم الخدمه بزاف. و ميم طون تجيكم شغل في السونتر تاعها، القطعه تاعها ديك تجي في الوسط نيشان، يعني مش كيما نتوما تقطعوها وصديبا تجيكم عوجه ولا كم فاهمين. هنا نقلعوا هذوك الزوائد. علاش قلت لكم تستعملوا بابي كويسون؟ شوفوا هنايا كيفاش تساعدنا باش نرفدوه، ولا تانيك ورق الشفاف تانيك يساعدكم بزاف باش ترفدوا الحبه تاعكم. هنا شوفوا نقلعوا هذه تاني بكل سهوله، ومام تانيك تجينا في الوسط. هنا كي تجوا تحطوها في السني تاعكم حاولوا تخلوها الشكل تاعها يعني منتظم، يعني ما يكونش هكا شغل الدويره الدخلانيه عوجه بزاف ولا هكا، باش كي تجوا تلصقوا حبه مع حبه تجيكم نيشان، يعني تركب فوقها نيشان. هنا الفرن تاعكم يعني كل واحد وكيفاه، ما تخلوهاش حتى تحمر التقسيح كامل، وما تخلوش تنك بيضه، يعني قد ما تنشف من تحت تقلعوها. انا هنا حبات حمارولي شويه، عندي الكوشه تاعنا شويه ما طيبش غايه، حبات هكا بيضين بصح ناشفين من تحت، يعني ماشي قاصحه. من بعد هنا فرشت كامل حبات تاعي هكا في السني، ودرت لهم السكر كلاصي من الفوقه. تقدروا نتوما تستعملوا شيكولا دايبه ديروها زيكزاك، تقدروا ديروا هذه الطريقه، يعني نتوما احرار في التزيين، كل واحد وكيفاش يزين الصابلي تاعو. نغطوها كامل بالسكر ناعم تجي شابه بزاف، الشكل تاعها يعني مالكري بسيط بصح راقي. هنا استعملت لا جولي، نتوما تقدروا تستعملوا الكونفيتور كيما تبغوا نتوما. انا استعملتها على طريقه المحلات، يعني هنا زدت عليها ملون احمر هذا السائل وخلطوها مليح. هنا بالنسبه للا جولي تقدروا تذوبوه، انا ما ذوبتوش، نتوما تقدروا تذوبوه وتزيدوا له الملون، من بعد تخدموا به. هنا تخلطوه مليح حتى تحسوا هذاك لاجول تاعكم مطلق. بصح معليش من بعد يعني كي تبداو تخدموا به هو بروحه غادي ينشف، ما غاديش يقعد لكم كيما هكا جاري. من بعد هنا نبداو نلصقوا في الحبه تاعنا، من نكترش بزاف، يعني قد ما تلصق لنا الحبه تاعنا برك. من بعد نروحوا نعمروا هذاك لاجول تاعنا في لابوش، ونعمروا الداخل يعني في الوسط الحبه. كما شفتوا الصابلي هذا كان سهل بزاف، المكونات تاعه متوفره، يعني ماشي حاجه اللي تكلف ولا، وتانيك ما يديلكمش كامل الوقت
واهم من هذا كله يجي بنين بزاف وطري طري طري، يعني نصحكم تجربوا هذه الوصفه. يعني هذه جربتها للمره الثانيه وجاتني طريه وبنين. هنا عمرت في لابوش لاجيلي تاعي هكا باش الخدمه تاعي تجيني نقيه. نبدا نعمر هذاك الفراغ اللي بقى لي في الوسط. من بعد غدوه من داك ولا تلقاو هذيك لاجيلي تاعكم نشف، يعني ما يقعد لكمش سائل، نشف ويجيكم كيما تاع المحلات كيف كيف. هذا هو الشكل النهائي كيما راكم تشوفوا، يعني حلوه بسيطه بنينه طريه، كابا صوالح الملح فيها. نقسم هنا معاكم حبه تشوفوها كيفاه تجي من الداخل. وحاولوا كي تلصقوا عفوا الحبات تاعكم ما تتركوش عليهم بزاف، لانه تتهرس بالخف الحبه تاعكم. انا شحال من حبه تهرست لي، على هذيك قلت لكم ما تضغطوش عليها بزاف. شوف كيفاه تجي طريه الله يبارك. هذه وصفتنا كانت اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. اذا عجبكم فيديو ما تنسوش تشربوا الوصفه وتبعتوا لي تطبيقاتكم على صفحتي على انستغرام. نتلاقاو في فيديو جديد والسلام عليكم.